سلام البنات، صحة عيدكم وكل عام وانتم بألف خير. حبيت نشارك معاكم فقط الطاولة تاعي البسيطة تاع نهار العيد، ونتمنى لكم عيد سعيد، ونلتقي في فيديوهات أخرى إن شاء الله.